مرحبا بكم في فيديو جديد في دورة الطاقة الشمسية مقدم من طرف دار سولار انرجي. في هذا الفيديو غنطرقوا الأهم عناصر المحول واللي هما الغودغيسور، البوس دي سي ولوندولور. غادي نشوفوا كيفاش كيخدموا بالتفصيل، بالإضافة للتقنية اللي كنستعملو واللي كتخلينا نحصلوا على تيار متناوب جايبي بتردد متغير واللي كتسمى PWM. نبداو باخذ نظرة عامة على الأجزاء ديال المحول. كنقوموا بتثبيت المحول مع المدخل أسي ديال الموتور. في هذا المثال خدينا موتور تريفازي، وهاد لي موتور هما الأكثر استعمالا في المجال الصناعي ولا الفلاحي، حيت عندهم مردود عالي مقارنة مع لي موتور مونوفازي. دابا غادي نلونو لي 3 فاز بالاحمر، الصفر والزرق فقط باش يبانو لينا لي فاز بوضوح، ولكن كل دولة عندها اللون اللي كتستعمل في الأسلاك الكهربائية على حسب القوانين اللي مطبقين فيها. مهم ناخدو هاد النقطة في الحسبان ملي نكونو كنديرو الكابلاج ديال المحول. لي فاز بثلاثة كيدخلوا المحول وكيتصلوا بالغودغيسور. الغودغيسور ولا المعدل كيتكون من مجموعة ديال لي ديود اللي كيكونوا مرتبطين على التوازي. لي ديود كيخليو التيار الكهربائي يمشي في اتجاه واحد وكيمنعوه الا كان جاي في الاتجاه المعاكس. فكما ان التيار الكهربائي AC كيمشي في جوج اتجاهات، فالغودغيسور كيخلينا نتحكمو في الاتجاه اللي كياخد، وهكا كينتج لينا واحد التيار DC غير مستمر. التيار DC الغير مستمر كيمشي لمرحلة تانية اللي كتسمى بوس DC. هاد بوس دي سي هو الفلتر اللي كيستعمل مركبات كهربائية اللي كتسمى المكثفة، واللي كتخلينا نسقلو التيار دي سي الغير المستمر باش نحصلو على تيار دي سي مستمر. وكدير هادشي من خلال إفراغ شحنات كهربائية في الفترات ملي كيكون عندنا نقص في التيار، وتخزين شحنات كهربائية في الفترات ملي كيكون عندنا فائض في التيار. دابا التيار الديسي المستمر كيدخل لمرحلة أخرى واللي هي لوندولور. لوندولور كيتكون من مجموعة ديال المركبات الإلكترونية اللي كتسمى IGBTs. هاد IGBTs كيتفتحوا وكيتغلقوا بشكل زوجي باش يتحكموا في التدفق ديال التيار الكهربائي. إذن من خلال التحكم في المسار اللي كيسلكو التيار الكهربائي والمدة ديال التدفق ديالو في كل مسار، كنقدروا ننتجو تيار AC من مصدر تيار DC. نشوفوا دابا بالتفصيل كيفاش كيخدم كل جزء من أجزاء المحول. غادي نبداو بأول جزء من المحول واللي هو الغودغيسور أو المعدل. في هذا الجزء كنلقاو 6 ديال لي ديود مركبين على التوازي. غادي نرقمهم من 1 حتى ل6 كالتالي. كل فاز مرتبطة بزوج ديال لي ديود، وكما كنعرفوا فالتيار الكهربائي خصو يرجع للمصدر ديالو باش يكمل الدارة الكهربائية. إذن في هذا النظام التيار الكهربائي غادي يجي من المصدر ويمشي من واحد الفاز ثم غيعبر المستقبل وغيرجع للمصدر من خلال فاز وحدة أخرى. غادي نشوفوا هذا الشيء بالتفصيل دابا. المستقبل يقدر يكون أي جهاز دي سي، مصباح، موتور دي سي أو ذرة كهربائية. في هذه الحالة غادي يمثل البقية ديال العناصر ديال المحول. التيار الكهربائي كيبقى كيتناوب بشكل جيبي في المصدر AC في المدخل ديال الغودغيسور، ولكن لي ديود كيسمحوا فقط القيم القصوية باش تدوز وكيبلوكيو الباقي. نجرحوا دابا السيستم وهو خدام. الفاز 1 هي الأولى. التيار كيجي وكيعبر ديود دي واحد كيخلي غير القيمة القصوية الموجبة اللي تدوز. من بعد ما التيار كيعبر ديود 1 كيعبر المستقبل وكيرجع عبر دي 6 وكيخرج من فاز 2 لأنها الفاز اللي كتكون في القيمة القصوية السالبة ديالها في ديك الفترة الزمنية. في الجزء الثاني كنشوفوا أن التيار مازال كيجي من فاز 1 وكيعبر دي 1 ثم المستقبل.
ولكن فاز 3 هي اللي عندها القيمة القصوية السالبة. إذا التيار الكهربائي كيعبر الديود دي جوج وغيخرج مع فاز 3 باش يرجع للمصدر ديالو. في الجزء الموالي الفاز جوج كتكون في القيمة القصوية الموجبة ديالها. إذا التيار الكهربائي كيجي من فاز جوج وكيعبر الديود دي 3 ثم المستقبل. وبما أن الفاز 3 في القيمة القصوية السالبة ديالها، فالتيار الكهربائي كيعبر الديود دي جوج وكيرجع للمصدر ديالو عبر الفاز 3. في الجزء الموالي الفاز جوج كتكون مازال في القيمة القصوية ديالها. إذا التيار الكهربائي كيجي من الفاز جوج وكيعبر الديود دي 3 ثم المستقبل وكيعبر الديود دي 4 وكيخرج مع الفاز 1 لأنها في القيمة القصوية السالبة. في الجزء الموالي كنشوفوا أن الفاز 3 ولات في القيمة القصوية ديالها. إذا التيار الكهربائي كيجي من الفاز 3 وكيعبر الديود دي 5 ثم المستقبل. وبما أن الفاز 1 مازال في القيمة القصوية السالبة ديالها، فالتيار كيعبر الديود دي 4 وكيرجع للمصدر ديالو عبر الفاز 1. وأخيرا بما أن الفاز 3 مازال في القيمة القصوية ديالها، فالتيار الكهربائي كيجي من فاز 3 وكيعبر الديود دي 5 ثم المستقبل. وبما أن الفاز جوج ولات في القيمة القصوية السالبة ديالها، فالتيار كيعبر الديود دي 6 وكيرجع للمصدر ديالو عبر الفاز جوج. هاد الدورة كتبقى تعاود بشكل مستمر على هاد النحو. غنستعملو لو سيوسكوب باش نشوفو الشكل ديال لي طونسيون. إذن ملي كنحطو لو سيوسكوب في المدخل AC ديال الغودغيسور كنشوفو تيار متناوب جيبي AC، وملي كنحطوه في المخرج ديال الغودغيسور كنشوفو أن التيار الكهربائي ولا تيار DC ولكن غير مستمر، أي مازال فيه تموجات. إذن غير خصنا نسقلو هاد التيار DC لغير المستمر. باش نديرو هادشي كنثبتو واحد المكتفة مع القطب الموجب والسالب ديال المخرج ديال الغودغيسور. هاد المكتفة بحال خزان كتمتص الالكترونات اللي كيكون عندنا فائض وكتعطيهم اللي كيكون عندنا نقص في الالكترونات. وبهاد الطريقة كنسقلو التيار الكهربائي دي سي باش نحصلو على تيار كهربائي دي سي مستمر. دابا ملي ولا عندنا تيار دي سي مستمر، حنا مستعدين باش نحولوه لتيار AC بتردد متغير. ولهذا الغرض غنحتاجو لوندولور. لوندولور هو بكل بساطة مجموعة ديال IGBTs اللي هما قواطع إلكترونية اللي كيقدروا يتسدوا ويتفتحوا بسرعة كبيرة بزاف. غادي نمثلو هاد ال IGBTs على شكل سويتش بحال هكا باش تكون سهلة في التحريك ديالها. غادي نرقمو هاد لي سويتش بالشكل التالي. باش نحصلو على تيار AC تريفازي خصنا نفتحو ونسدو لي سويتش بشكل زوجي. علاش؟ باش نوجهو التيار الكهربائي بين المصدر والمسار ديال العودة. بهاد الطريقة الموتور غادي يحصل على تيار متناوب جيبي. إذا تفكرنا شنو قلنا في الفيديو السابق، فالتيار AC هو ملي كيكون التيار الكهربائي كيعكس الاتجاه ديالو. فإذا خدينا مصباح وربطناه مع واحد المجموعة ديال لي سويتش ومصدر تيار كهربائي دي سي بهذا الشكل، نقدروا نتحكموا بالمسار ديال التيار الكهربائي اللي كيعبر المصباح من خلال التحكم في الانفتاح والانغلاق ديال لي سويتش بشكل صحيح. وبهذه الطريقة المصباح كيولي كيخضع لتيار متناوب جيبي واخا المصدر كيكون دي سي. بالنسبة للحالة ديال تريفازي كنتحكموا بلي سويتش باش نحاكيو به التيار AC. هادشي غنشوفوه دابا بالتفصيل. اولا كنسدو لي سويتش 1 و 6، هادي كتخلي التيار كيمشي من الفاز 1 ويرجع من الفاز 2. من تما كنسدو لي سويتش 1 و 2، وهذا كيخلي التيار يجي من الفاز 1 ويرجع من الفاز 3. من تما كنسدو لي سويتش 3 و 2، وهذا كيخلي التيار يجي من فاز 2 ويرجع من فاز 3. ثم كنسدو لي سويتش 3 و 4، وهذا
كيخلي التيار يجي من فاز 2 ويرجع من فاز 1. ثم كنسدو لي سويتش 4 و 5 وهذا كيخلي التيار يجي من فاز 3 ويرجع من فاز 1. ثم كنسدو سويتش 5 و 6 وهذا كيخلي التيار يجي من فاز 3 ويرجع من فاز 2. هاد الدورة كتبقى تعاود باستمرار وبنفس الطريقة. إذا شفنا المخرج ديال لوندولور بلوسيوسكوب غادي نلقاو التيار الكهربائي تقريبا على شكل تيار متناوب، غير هو مربعي. هاد التيار غيخدم في بعض التطبيقات ولكن ماشي في كل شيء. إذن كيفاش يمكن لينا نردوه متناوب جيبي AC؟ لا تفكرنا في الفيديو اللي فات كنا قلنا نقدروا نفتحوا ونسدوا لي سويتش بسرعات مختلفة وعلى مدد زمنية مختلفة باش نغيروا شكل الموجة ديال التيار الكهربائي. إذن يمكن لنا نطبقوا هاد التقنية في لي سويتش ديال لوندولور أيضا. شنو غنديروا؟ غنستعملوا واحد الكونترولور اللي كيكون في الدارة ديال التحكم ديال المحول. هاد الكونترولور غيسمح لينا نفتحو ونسدو لي سويتش العديد من المرات في الدورة الواحدة بشكل نبضي، وكل نبضة كتختلف في العرض وكمية الطاقة اللي مخزنة فيها. وهاد التقنية هي اللي كنسميوها Pulse Width Modulation أولا PWM، واللي كنلقاوها بزاف في المحولات اللي شوية قدام. دابا كاينه تقنية جديدة وهي اللي كتستعمل بزاف تطبيقات ديال الطاقة الشمسية واللي كتسمى Maximum Power Point Tracker أولا MPPT. هاد التقنية غنشوفوها مزيان وبالتفصيل في الفيديوهات القادمين. نرجعوا ل PWM. في هاد التقنية الدورة كتقسم لمجموعة ديال الأجزاء صغار، وكل جزء كيحتوي على واحد الكمية ديال التيار الكهربائي اللي تقدر تنتقل في الذرة، ولكن من خلال إغلاق وفتح لي سويتش بسرعة مختلفة وبشكل نبضي كنتحكموا في الكمية ديال التيار الكهربائي اللي كتنتقل في كل جزء. هاد الشيء غادي ينتج عليه متوسط التيار لكل جزء كالتالي. وكما كنشوفوا أن المتوسط ديال هاد الأجزاء كيرتفع وكينخفض، وبالتالي كتعطينا شكل موجي، ومنه في المستقبل غيحصل على تيار متناوب جيبي AC. وكل ما كان عندنا عدد كبير ديال الأجزاء كل ما كانت الموجة الجيبية خالصة. يمكن لنا نتحكموا في التونسيون ولا الجهد في المخرج ديال المحول من خلال التحكم في مدة ديال الانغلاق ديال لي سويتش. إذن يمكن لنا نخرجوا 120 أو 240 أو 380 فولت فقط من خلال تقليص أو تكبير مدة انفتاح أو انغلاق لي سويتش. يمكن لنا نتحكموا في التردد ديال المخرج ديال المحول من خلال التحكم في المدة الزمنية ما بين كل انغلاق وانفتاح ديال لي سويتش. إذن يمكن لنا نخرجوا على سبيل المثال 30 أو 50 أو 60 هرتز على حسب الاحتياج ديالنا. وكخلاصة فبالتحكم في التردد يمكن لنا نتحكموا في السرعة ديال الدوران ديال الموتور AC. إذن بالرجوع للذرة ديال المحول غادي نستعملوا الكونترولور باش نفتحوا ونسدوا لي سويتش من أجل تغيير التردد والجهد الكهربائي في المخرج ديال المحول. فبالجمع ما بين الغودغيسور والفلتر DC ولوندولور كنحصلوا على المحول، وهذا هو اللي كيتحكم لينا في السرعة ديال الموتور وكيخلينا نقتصدوا في الطاقة اللي كنستعملوه في أي تطبيق. هنا كنكون وصلنا لآخر الفيديو ديالنا. ما تنساوش تشاركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد، وغنشوفكم في الفيديو الجاي.